سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة. جبت لكم اليوم الفطير. كاع نحبوا الفطير، تكون الاجواء هكا تاع برودة. عندي ربع كيسان سميد رقيق الرطب كامل، كاس فرينة، بالمغرف تاع القهوة نحطو كامل في ذوك الكيسان، مغرف تاع ملح ونص paquet la levure، وعندي نص كاس زيت، نص كاس حليب، ونص كاس تاع ماء دافي. ونبسس كيما هكا السميد، نبسو هكا بصباحتيه. هنا تبدا تتلايم معايا العجينة، نزيد نرش لها شوية ماء، قسمه تتلايم غير بشوي، نزيدو غير بشوية الماء ونعركو كيما هكا العجينة. كنخدموها بصباحتينا، ما نجروهاش وما نخلوهاش يابسة، ونبداو هكا نقطعو في العجين هكا. نبدا نخدم بالكرة ونخدمها هكا فوق plan de travail كيما هكا، ندي ونجيب ندي ونجيب ونكور باه ما تجيناش مشلحه مع الطراف هكا. ونغطي بالكيس بلاستيكي باه ما تيبسليش. هنا ندير شوية زيت فوق ال plan de travail، نبدا نحل، نبدا بالخبزه الاولى هكا. هكا المبتدئات يديروا بالحلال، واللي عندهم la main يخدموا غير بيدهم. هكا نحلها، نضغط عليها بكف اليد هكا. راني خدمتها ما خشينه ما رقيقه. نرفد ونحط، نكون مسخنه الطاجين تاعي ونقصلو، ونبدا نطيب في الخبزة تاعي، ونعاون بهذه الاداة اللي اخترعوها لنا تاع الفطير. شوفوا هنا ما جاتنيش مدورة مليح، ما تركزوش معها البنات. هذه الخبزة الثانية. كي نحطها في الطاجين نثقبها بالفرشيطه باه ما تنتفخش. هكا يا البنات الطريقة تحسبوها كاطو ماشي فطير. ها هي، شوفوا شحال جات شابه، جات بنينه مع قهوة حليب. الله الله في هذه البرودة، اجواء هذو تاع الشتاء. ربع كيسان سميد داروا لي 3 خبزات ملاح، ماهمش كبار وماهمش صغار، متوسطين. شوفوا شحال جات ما شاء الله. ها وليدي تقلق، شوفوا الله يبارك جات كيما الكاطو. هذيك la levure درناها في العجينة، تعاون باه تجي الفطير تاعنا خفيفة و même temps مقرمشه. هذه هي، هذا هو الفيديو تاع اليوم. شنو نقول لكم البنات، اتهلاو، بارطاجيو لي الفيديو، وما تنساونيش بال j'aime والتعليق الحلو من عندكم. وسلام.